عطيونا كيحطونا كون فوزيت امبلويي كونطابل في واحد لونتربريز اوليفيرا كابيتال ديال لونتربريز. والمهم هو اننا في ليكزارسيس 2020 من بعد تيعطيونا لا بالونس افون انفونتير. هنا مهم نعرف اين بالونس، واش افون انفونتير ولا ابخي انفونتير، لان كلشي غيتبدل مع لو تيب ديال لا بالونس اللي معطيه لي. الا كانت افون انفونتير راه هي باش كنفتح باش كنقول بسم الله. فهاد لا بالونس افون انفونتير لي فالور دوريجين فاش كنمشي مثلا ماتيريال اوتياج ماتيريال دو ترونسبور فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، هادو كيكون عندي لي فالور دوريجين ديالهم داك لي سولد ديبيتور غادي يكونوا عندي ديال 2020. يعني الا كنت واحد الماتيريال شريته يلاه في 2020 راه داخل لو مونطون ديالو تما. اما بالنسبه مثلا داك امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج نتاع 283332 هذاك النيميرو دو كونت ديالها اللي هي لو مونطون ديالها كاينه سولد كريديتور الاولى هي 984150. فبالنسبه لذاك لو مونطون هذاك راه لو كومول دامورتيسمون ديال 2019 ديال لاني اللي فاتت. تفاهمين؟ يعني كومول دامورتيسمون ديال لاني اللي فاتت هو لي فالور دوريجين ديال هاد لاني. هذه هي الحاجه الوحيده ومفارقه اللي خصكم تردوا ليها البال هنا. من بعد غادي نمشيو نشوفوا لي زانفورماسيون بالنسبه لي زيموبيليزاسيون. داكور الوغ عندي لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال اللي دخلوا اونغاجي في لو 2016 اي امورتي لينيورمون 105. حاجه اللي نفهم مزيان رد لها البال لنا غومارك مهم فاش كنهضر على لي زيموليسيون اون نون فالور. هاد لي فري اولا ما كنحسبش الشهور، كيتامورتاو بالعام، عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين، شي حاجه ساهله زوينه اصلا. ثانيا هو ان فاش كيكملوا 5 سنين ديالهم كنديروا لهم السورتي، كيكملوا 5 سنين كنديروا لهم السورتي، خصهم يخرجوا قالها لي ولا ما قالها ليش ندير لهم السورتي. ماتيريال اوتياج constitue uniquement de la machine outil ULAX. وهنايا عطاني البلان دامورتيزمون ديالها ديغريسيف والانسوم دي زانفورماسيون ريلاتيف. الرد البال ديالي بان عندي تما الدات داكيزيسيون راه 2017 وانا عطاني غير سطير واحد ديال 2020. يعني خصني نرد بالي لذاك السطير كيفاش ندير نعمرو. عندي الكوفيسيون و 3 عندي الدوري دو في 10 وغادي نشوفوا هادشي اون ديتاي كيفاش يدير نخدمو بداك السطر واحد. الماتيريال دو ترونسبور فيه جوج كاميون ا و كاميون بي، لي فالور ديالهم معطيين لي. الا جمعتي داك 500 و 700 غادي تمشي تلقى هي لو ميم مونطون اللي كاين اصلا في لا بالانس افو انفونتير. رد بالي لا دات دونطري عندي دخل في 2017 مزيان قديم عندي في لونتربريز، ولكني بي يلا دخل في 2020 في لو 5 4 2020 عاد جديد. عندي هنا لو طو هو 20% والكونستون، وعندي الكاميون رد بالي خرج درت له لا سيسيون في ليكزارسيس 2020 في لو 23 2020 لو 25 3 2020 درت له لا سيسيون. لي زانفورماسيون كاملين اعتمد عليهم باش نبغي نخرج ليكزارسيس ديالي. لو طرافاي افير لي كيسيون داك الترتيب اللي كاين في لي كيسيون جاوب عليه بحال هكاك. عندي كيسيون طالب مني نحسب لو كومول دامورتيسمون دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال والكومول دامورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور. والكومول دامورتيسمون بلا ما نسول اي نعم هو كالكولي او 31 12 2020 يعني نتاع 2020. الكومول من بعد يحسب الكالكول ديال لي دوطاسيون. فاش كنهضر دوطاسيون كنهضر على داك العام يعني تاع 2020 عام واحد. باسي او جورنال لي زيكريتور كونطابل هما كاملين دوطاسيون سورتي دو ماتيريال ترونسبور سورتي دو فري دوغمونطاسيون ونعمر داك ليكستري اللي هو عطيه لي هو ليكستري دو طابلو دي زامورتيسمون. ليكستري طابلو دي زامورتيسمون فيه الكومول دامورتيسمون 2019 دوطاسيون د ليكزارسيس اللي هو 2020 لامورتيسمون ديال داكشي اللي خرج والكومول دامورتيسمون 31 12 2020. بعد قبل ما تمشي تشوف لا كوريكسيون يعجبني انك تاخدي واحد الورقه وتخدموا فيها هاد ليكزارسيس وهاد لي كيستيون كاملين اللي هما رولاتيف لي زامورتيسمون، وعاد داك الساعات تبع معايا لا كوريكسيون هكا غادي تستافدوا اكثر واكثر واكثر. يعني اي حاجه كنت كنهضر عليها من بعد تفهموها مزيان. اول حاجه غنبداو نكالكوليو لو كومول دامورتيسمون دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. فري دوغمونطاسيون دو كابيتال كومول دامورتيسمون 2020 هو الفالور دوريجين فوا تي فوا ام سور 12. يعني داك ام سور 12 غادي يكون عندي الفالور دوريجين هي 93000 نجيبهم من لا بالونس افو انفونتير 20% ديجا معطيه لي ومضروب في 5 سنين. الا حسبت من 2016 حتى 2020 ما نحسب لا شهور لا والو غنلقى عندي 5 سنين غتساوي لي 93000 درهم. الا لاحظتوا اللي هي الفالور دوريجين يعني هاد الفري دوكومونطاسيون دو كابيتال توتالمون امورتي سنديروا لهم السورتي وراهم طالبينها منا. عندنا هنا الكومول دامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. الرد بالي الكومول دامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور فوقاش
في 2020. هو كيتشكل من جوج ديال لي كاميو. الاول الثمن ديالو 500 الف درهم، غادي نضربو في 0.2 وغادي يكون دوز عندي من 2017 حتى ل 2020 الرد بالي راه هو درت له السيسيون، يعني من 2017 حتى ل 2020 الوقيته اللي خرج فيها اللي درت فيها السيسيون غادي تكون عندي 36 شهر. الاول 9 12 و3. المهم من بعد عندي الثاني اللي هو 700 الف درهم في 0.2 وغادي يكون هذاك دخل عندي حتى ل 2020 ويلا دخل دوز عندي في 2020 9 شهور. من بعد 300 ألف درهم زائد 105 ألف درهم غتعطيني 405 ألف درهم. هذا هو الكيمول دامورتيزم. غنمشيو نحسب لي دوطاج. اولا غنحسب الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال، غادي يكون عندي هو 93 ألف درهم نضربها في 0.2 نضربها في واحد اللي هو عام، لان هنا كنحسبو غير الدوطاسيون. الفرق بين الكيمول دامورتيسمون ولا نويتي ولا الدوطاسيون، الكيمول دامورتيسمون هو مجموعه ديال الشهور يعني اكثر من عام، والاخرى كيكون فيها عام ولا اقل. دابا غنمشيو نحسبو هذيك الماتيريال اوتياج. عطينا ديجا واحد لو بلان دامورتيسمون. ماتيريال اوتياج فاش كنجي نحسب لانيويتي ما كنحسبش بالفالور دوريجين، نو كنحسب بالفي ان ا. وخصني دابا نعرف الفي ان ا نتاع 2019 اش كتساوي، هي الفالور دوريجين مو الكومول دامورتيسمون تاع لاني اللي فاتت. منين غنجيب هاد لي زانفورماسيون؟ هذا هو المهم. هاد لي زانفورماسيون كاينين في لا بالونس افون انفونتير. شوف معايا لانفورماسيون الاولى هي هادي، ها هي ماتيريال اوتياج. عندنا الفالور دوريجين ديالو هي 1,800,000 درهم. بالنسبه للكومول دامورتيسمون تاع 2019 هو هذاك، هو 984,150. غادي نديرها بيان سور، غادي تخرج لي ان مونطون ديال 815,850. غنمشي نديرها في الفي ان ا ديبي ديكزارسيس. دابا غنحسب الطو ديغريسيف. الطو ديغريسيف هو الطو كونستون فوا الكويفيسيون. الطو كونستون معروف هو 1 على ولا 100 على 10 ولا 1 على 10 مضروبه في 3 اللي هو الكويفيسيون تعطيني 30%. عادي جدا. دابا غادي نمشيو نحسبوها سيدي طو كونستون. داك الطو كونستون المهم هنا كيفاش يدير تحسب، لانه هو كنديرو 1200 هو بحال نقولوا 100 مضروبه في 12 على لو غيس دو موا، على شحال بقى لي مشهر. غنشوفوا مثلا هاد الماتيريال هذا غيعيش عندي 10 سنين اللي هي 10 في 12 شهر اللي هي 120 شهر. غنشوفوا كل عام شحال دوز فيه. مثلا 2017 دخل هو من لو 15 10 2017 الى حتى لو 31 12 2017. في 2017 ضرب عندي 3 شهور، في 2018 ضرب عندي 12 شهر، في 2019 ضرب عندي 12 شهر واحد اخر. انا شنو قلت لكم هنا؟ لو غيز دو موا، يعني شحال بقى لي من 2020 وانا ماشي. هذاك هو اللي غنقسم عليه باش نعرف لوطو. سي بون كل عام شنو بقى لي من الشهور. انا حداش انا عندي 2020 انا نحبس حد 2019 غتعطيني 27 موا. هذيك 27 موا غنمشي غندير 1200 درهم ونقسم وندير مقسومه على 120 اللي هو النومبر توتال ديال لي موا ناقص 27 غتعطيني ان طو ديال 12.09. المهم نمشي نحط طو ديغريسيف هو 30% والطو كونستون هو 12.09%. اللي كيهم فهادشي كامل هو لو طو غوتوني. والغوتوني كناخد اكبر طو فيهم بيان سور. اكبر طو هو 30%، وهذاك هو الروتوني. غنمشي نحسب دابا لانيويتي نتاع 2020 كيف سبق لي وقلت. لانيويتي هي الفي ان ا كنضربوها فاش كنضربوها في لو طو غوتوني. ما ضربتش في الشهور لان باين عام 2020 غيكون كامل 12 شهر واحد. غتعطينا هي 815,850 نضربها في 0.3 اللي هي 244,755. نعقل على هاد لو مونطون لان هو اللي مطلوب مني في لي زانيويتي. دابا غنمشي نحسب لامورتيسمون اللي هو الكومول دامورتيسمون 2020 اللي غيكون عندي هو شنو الكومول دامورتيسمون تاع 2019 ونزيد عليه لانيويتي ديال هاد العام تعطيني 1,228,905. نكتبها. من بعد الفي ان ا اون فان دو بيريود عاديه كندير الفالور دوريجين وكنقسم من هذاك الكومول دامورتيسمون اللي عندي تما تاع فالور دوريجين هي 1,800,000 درهم نقسم منها 1,228,000 درهم و905 غتعطيني 517,095 درهم. صافي. حاجه وحده هي داك 244,755 راه هي الدوطاسيون اللي بغينا. غنمشيو نحطوها في الطابلو. من بعد الماتيريال دو ترونسبور دابا رد بالي الماتيريال غنحسب غير ديال داك العام تاع 2020.
يعني اصلا هذاك 500 الماتريال الاول، الكاميون الاول راه تباع في لو موا 3، يعني دوز عندي في 2020 غير 3 شهور، والماتيريال الثاني يلاه دخل في 2020. هادو هما الحوايج اللي خصنا نرد لهم البال. صافي داك لي زانفورماسيون فاش ندخلهم نقرا لانفورماسيون النوب الاولى والنوب الثانيه نبدا نسطر على داك الشيء اللي يتلف لي باش ما ندوخش. صافي هذاك تباع في 2020 صافي دوز عندي 3 شهور، الاخر دوز عندي 9 شهور عادي. من بعد غنحسب نلقى 130 الف درهم كوم كومول ديزامورتيسمون. غنمشي دابا لونجستمون كونطابل، ليكريتور نتاع الدوطاسيون عندي توجور كنديبيتي لا كلاس 6 كنكريديتي لامورتيسمون ديال لا كلاس 2. نديبيتي لا كلاس 6 61 دوطاسيون ديكسونطاسيون زامورتيسمون زيمون اون نون فالور. لي زيمون اون نون فالور عندي اون سال 18000 درهم اللي هي الفخي دوغمونطاسيون د كابيتال 18600 درهم لو ميم مونطون. من بعد غنمشي نشوف الثانيين عندي دوطاسيون دامورتيسمون دي زيموسيون كوربوريل عندي جوج اللي هما ملموسين، عندي الماتيريال اوتياج وعندي الماتيريال ترونسبور. انا غنجمعهم الفوق وليني تحت كنديطاي. 2332 هي امورتيسمون دي ماتيريال اوتياج 244705 دراهم. وعندي من بعد الماتيريال دو ترونسبور امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور 130000 درهم. الا جمعت لو مونطون ديالهم بجوج غيعطيوني هو الفوق 374755. هكا تكون عندي ليغاليتي اونتر ديبي كريدي، وكندير بان الكونستاتاسيون ديال لي دوطاسيون يكون ساليت ليكريتور نيميرو 1. غنشوف بي قال لي سورتي دو ماتيريال دو ترونسبور. مزيان في السورتي في لو 31 12 2020 غادي نقلب الا كانوا لي زامورتيسمون كيكونوا عندي في الكريدي دابا الكومول ديالهم غيكون عندي في الديبي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور 2843 غير ديال داك لامورتي ديال داك الماتيريال اللي هو خرج سورتي. خصني نحسب الكومول دامورتيسمون ديال هاد الماتيريال في 2020. انا هاد الكومول دامورتيسمون ديال الماتيريال 2020 راه ديجا حسبها. هنا غادي نوريكم كيفاش درت حسبتها. المهم غير باش نزيدو نتفاهمو اكثر وصافي، لان قبل ما درتش لي ديتاي انا غنديرهم دابا. عندي لا دات دونطري اللي هي كانت لو 15 4 2017. من لا دات دونطري كنحسبو حتى لا دات دو سيسيون. لا دات دو سيسيون هي لي 25 3 2020. هادو غير ديال الماتيريال اللي تباع. غادي نمشيو سيدي غنقولوا بان هذا الماتيريال هذا اصلا غيعيش 5 سنين و5 في 12 هي 60 شهر، يعني غيعيش 5 سنين ولا 60 شهر. غنحسبوا دابا كل عام بوحدو. 2016 2017 شحال دوز عندنا؟ من 15 4 2017 حتى ل 31 12 2017 دوز عندنا 9 شهور. الطريقه هي هذه، كنديرو 12 ناقص 4 وكنزيدو 1 كتعطينا 9 شهور. 2018 دوز عندنا 12 شهر 12 شهر دازت كامله. 2019 12 شهر كامله. 2020 ردوا بالنا 2020 تباع، يعني 2020 دوز عندنا غير 3 شهور من ديبي 2020 حتى لو 25 3 2020 3 شهور. هنا توتال دي موا غيكون هو 36 شهر. شنو غندير في الكومول دامورتيسمون؟ غادي ندير 500 الف درهم كنضربها 0.2 اللي هي 20% وكنضربها من بعد في 36 على 12 وغتعطيني هي 300 الف درهم. مشيت تما ندير 300 الف درهم. هذا الكوم كومول دامورتيسمون. من بعد الكونت الاخر اللي كنديبيتي هو الفي ان فالور نيت دامورتيسمون دي زيموسيون كوربوريل سي دي. الفي ان هي الفالور دوريجين مو الكومول دامورتيسمون في 2020. انا الفي ان تاع 2020 هي 500 الف درهم ناقص 300 الف درهم غتعطيني هي 200 الف درهم. غنمشي ندير لو مونطون تما. دابا 300 الف درهم 200 الف درهم هي الفالور دوريجين، وانا اصلا باغي ندير السورتي. غالبا هو غنمشي ندير دابا ماتيريال دو ترونسبور هو ان كونت دو لا كلاس 2. حنا كنعرفوا بان لو كونت دو لا كلاس 2 ماتيريال ترونسبور كيكون في الديبي فاش كنشريوه، وني فاش كنبغيو نخرجوه كان انوليوه. حاجه باش كان انوليوه راه كانت في الديبي كنديرو كونترول باساسيون كندوزوها للكريدي باش بالمونطون ديال الفالور دوريجين ديالو اللي هي 50 الف درهم. هكا غنكونوا درنا السورتي ديال الكاميون. بالنسبه للسورتي دي فري دوغمونطاسيون كابيتال ما اسهلها وما اجملها، بحال الكالكول ديالها عادي. كتجي كديبيتي لامورتيسمون ديال لي فري دوغمونطاسيون د كابيتال بلا فالور دوريجين بالتوتال ديال لامورتيسمون بالكومول دامورتيسمون اللي كنا حسبنا تاع 2020 قبل خرجنا 93 الف درهم. وعندنا غادي نكريديتيو داك لي فري دوغمونطاسيون د كابيتال اللي اصلا كما قلنا كيكونوا في الديبي فاش يلاه كيدخلوا. فاش كتبغي تخرج كيبغيو نديروا لهم السورتي
كنديروهم في الكريدي كيتانولاو بلو ميم بالفالور دوريجين ديالهم اللي هي 93000 درهم. عندنا ليغاليتي وحنا نكونو درنا ليكريتور دو سورتي دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، عادي جدا. دابا غنشوفو ليكستري دو طابلو دي زامورتيسمون. هنا بيان سور كيخصني نكون فاهم مزيان لي زامورتيسمون ورد بالي مع هاد لي زانفورماسيون اللي فيه، هما ساهلين. المهم الاولى كتكون هي الكومول دامورتيسمون في لو 1 2020، يعني الكومول دامورتيسمون ديال 2019. دو كتكون عندي الدوطاسيون د ليكزارتيس اللي كنكون اصلا انا حاسبها، نقدر نجي تما ونشوف داك لي دوطاسيون اللي حسبت داك العام نتاع 2020 ونسطرهم تما كاملين بعدا في الدوطاسيون ما نخليهاش خاويه. من بعد 3 هي لامورتيسمون دي سورتي، غنشوف انا اي ايموبيليزاسيون درت لها السورتي غنكتب المونطون ديالها تما، ما كاينش شي حاجه صعب من هذا الشيء، سهل زعما من هذا الشيء ديزولي. اصلا مثلا انا عندي واحد اللي عندي اصلا كنعرف بان ماتيريال ترونسبور خرج واحد وعندي الكومول دامورتيسمون ديالو تما، نجي ونكتب تما الكومول دامورتيسمون فري دوغمونطاسيون د كابيتال، اصلا ديجا درت له السورتي، نجي نكتب انا المونطون ديالو تما صافي. فاش كنجي نحسب كندير 1 زائد 2 ناقص 3 يعطيك 4. نبداو بلي فري دوغمونطاسيون د كابيتال. الكومول دامورتيسمون تاع 2019 ديالهم ما كاينش عندنا، سي بون. alors حنا باش نحسبوه غادي ندير واحد الطريقه سامبل، هو بما ان هو نورمال يكون عندنا في لا بالونس افون انفونتير، بما ان ما كاينش عندنا هنايا غنحسبوه عادي وغادي ندير بان كيساوي سي لا فالور دوريجين فوا تي فوا 4، لان يكون عندي 4 سنين دوز من دخل من 2016 ل 2019 تعطيني 74400 نحطها تما. بالنسبه لا دوطاسيون ديجا كيف ما قلت لكم غنرجعوا نقلبوا في لي كالكول اللي حسبنا الدوطاسيون غنلقاها هي 18600 درهم. وبالنسبه لو كومول دامورتيسمون ديال لي سورتي راه عندي في الجورنال الكومول دامورتيسمون ديال السورتي اللي درت به السورتي ديال لي فري دوغمونطاسيون د كابيتال هو 93000 درهم. وهكا غادي نكون صافي، غادي نمشي ندير الكالكول التالي ديالي في الكومول دامورتيسمون ديالو 31 12 2020 غتكون عندي 74000 درهم و400، نزيد عليها 18600 درهم لا تعطيني هي 93000 درهم ونقص منها 93000 درهم ما تبقى هي زيرو. هذاك يعني بان في 2020 الكومول دامورتيسمون هو زيرو، يعني اصلا مبقاتش عندي شي حاجه سميتها لي فري دوغمونطاسيون د كابيتال، سي بون خرجوا بحالهم ما بقاوش عندي في لونتربريز. بالنسبه لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج اسيدي غادي نمشي نجيب اول حاجه نجيب الكومول دامورتيسمون 2019 اللي كيساوي 984000 درهم و150، وغادي ندير لو مونطون ديالهم تما كومول دامورتيسمون اصلا كلهم غالبا خصهم يكونوا عندي في لا بالونس افون انفونتير. من بعد دوطاسيون د ليكزارسيس كيف ما سبق لي قلت لكم كنكون ديجا حسبت هذاك العام اللي هي 244755 نديرها. الانستالاسيون تكنيك اللي تمو ما خرجت حتى شي حاجه منه، ما كانش السورتي، غندير تيغي. الكومول دامورتيسمون هو اصلا اللي غيكون عندي تما في البلان دامورتيسمون، ولا نمشي بلا ما توغ راسك دير 1 زائد 2 ناقص 3 غتعطيك هي 1,228,905 لو ميم مونطون اللي عندك في البلان دامورتيسمون. نمشيو دابا للماتيريال دو ترونسبور. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور انا عندي داك الكومول دامورتيسمون تاع لو 1 2020 ولا تاع 2019 غنمشي نحسبو صافي. انا ما عنديش في لا فالونس افون انفونتير قلبت ما لقيتوش، غنقول لك انا نحسبو باش تخرج من باب واسع. هو الفالور دوريجين فوا طو فوا ام سور 12 غتعطيك 500,000 نضربو 0.2. رد بالي بان في 2020 كان عندي غير ماتيريال واحد، ان الاخر كان مازال ما دخلت مشي، يعني كان عندي في 2019 ديزولي كان عندي ماتيريال واحد، الاخر دخلت ل 2020 عطاني هي 275,000 درهم غنديرها تما. من بعد نمشي نشوف لي دوطاسيون ديجا حسبتها عطاتني 130,000 درهم غندير 130,000 درهم. بالنسبه للسورتي كاينه السورتي حسبنا الكومول دامورتيسمون ديال السورتي هو اللي عندنا في لو ليفر جورنال لو كالكول ديالو جوستيفيكاتيف هو 300,000 درهم، وهادشي كامل اللي درنا 275,000 درهم زائد 130,000 درهم ناقص 300,000 درهم تعطيني 105,000 درهم او سي بون. هكا غادي نكون عمرت ليكستري دو طابلو دي زامورتيسمون ديالي وساليت. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وملقانا ان شاء الله في الفيديو الماجي اللي غادي نشوفوا فيها لو دوسيي 2 واللي هو غولاتيف بيان سور لي زامورتيسمون و لو ريست ديال لو كا ديالنا. ايوا ابيانتو وملقانا في الفيديو الماجي ان شاء الله. مع السلامه.